السلام عليكم واتساب جايز. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كيف راكم مع رمضان؟ هذا راه غالبكم الله قالبين. انا راني طريز اون فورم، راني اون فورم بالبيان ثاني وفري خلوي. راني في الغابه وحدي غوستو في الواعر. اليوم سيسيون شاب، اليوم نديقي وشويه نحفر شوي. بون عندي هذا الشاركفين، هذا الشاركفين نحوس نعدلوه خاطر ماهوش مخدوم مليح. او ديبي كان الفكره تصوتي من لا ريسبسيون عوجه هكذا، مي لا لينيومون تاع تراجيكتوار شويه مكارفسه شكلها وكيفاش نجيو منه. هي هاي لا لين من تجي هكذا. ديكو هذو الشجرات باش تروح تحكم الفيراج ما تقدرش يجينيوك. الور واش لازم ندير؟ الور واش راح ندير اليوم؟ جاتني الفكره دوك نولي نزيد نعرض في لابيل في الكيك، نعرضو نزيد له هنا شويه هكذا في العرض ونزيد نوقفو شويه باش تولي ماكسيموم تصوتي هنا ابيبري، تصوتي هنا باش طيح فوق لا ريسبسيون وتروح تكمل. دونك دوكا هنا قصارين وهنا خلوي في الواعر. بون كيما راكم تشوفوا العرض ها راني عرضتها، هاي عرضت. بقى دوك نزيد في لا لونغور ونزيد نعليها وني راح نكري هنا فيراج ثاني، ماشي فيراج نابوي باش يجي شارك فين هذيا باش توطي في كيك عوج. انا معاه انا با هاي تافونسي الحالة بشوي دوك ناكلوها. راني مشيت خير ربي. دوقا برك، اي حاجة تبدا خلاص كوراج برك. انا فان
سي فيني بور اوجوردي. الله راه خلصت. هاي 7 هذاك هي الوقت باش نروح نلحق بالفطور. لا يلقى روح الواحد فاطر في دار الرحمة. هاني قبل هاني مشيت خير ربي. هاو كيك هاني بديت نطاسي فيه ديجا من قدام. ما نعرف نزيد نعليه شويه والله يكفي. ونتوكل المره الجايه تبان. هذه كانت لا سيسيون تاع اليوم. الخطره الجايه باذن الله نخلصوا ونجربوا. صح فطوركم. سلام. واتس اب جايز. سكند داي اليوم ان شاء الله. هل جيت باش نكمل هذا الندب هذا. عياني والله غير عياني. اليوم هبطت بالفيلو. بالك لو وفقنا ربي باذن الله تعالى لا خلصناه نجربوه. المهم دوكا وقت العمل. دوك نروح نجبد لي زوتي خبيتهم هنا البارح ان شاء الله نلقاهم. هاي هنا هاي بالا والفاس هاهم. ودوك نكمل العمل. بون لو كيك تيك اوف نورمالمون خلاص. نزيد غير نعليه شويه في قدام برك باش يعود يرمي في اللاوتور. مبقالوش دوك نزيد نعليه شويه. ابارامون هكذا ما هو يجوز بصح انا نزيد نعليه خير باش يعلي يروح للعلى خير. تيك اوف فينيشد خلاص لابيل. دوك نزيد الروتي شي شويه لا ريسيبسيون باذن الله. هاي تماك فيها حجرات هنا ديجا كروفيت فيهم خاطر طابيت فيها. درت كوره خبطت هنا لاريير. ما كنا الروتي شي خفيف ظريف برك ولا كفانا الوقت باذن الله نجربوه. لا قدرت. بون الخاوة لافان تاع لا سيسيون تاع لا فيديو. عييت كاو مانيش نطلع في لا ريسيبسيون مليح. راني نهبط اكوتي
راني نفوت نورمال بصح مانيش نطلع. شوف فين طلعت راس باش تعرف بلي نحوس على العلا وما قدرتش. تعب عييت راني كاول الهزه مانيش قادر نهز. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. تهلاو لي في رواحكم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم، وتهلاو لي في رواحكم. سلام.